قبل مشاهدة الفيديو اشترك في القناة وقم بتفعيل زر الجرس ليصلك إشعار بالفيديو الجديد. معكم إلياس غزال من قناة القصديرة الجزائرية. يتقصوا ولا يقعدوا خير؟ يقعدوا خير، الشعر نتاعو تخليهم له كيف والله كيما نقول لك، انا يعجبني كيما خير من كي تقصهم، والله كيما نقول لك تقصهم له يبان staff هكا، كيما باينة الشتلة تاعو كيما كيجيو حتى بعصاصو تقصهم. Somewhere in the darkness. ها خاوتي، bon نقولوا الخدمة، نقولوا خدمنا ومن بعد كيف راح نروحوا بلا permis؟ هذا هو ال problème، ال problème qui se pose. السلام عليكم خاوتي، انا نشوفوا خاوتي ما نعرف واش كاين، الطريق مقفولة، الناس قاعد يرجعوا، وحايد قاعد يرجعوا، وحايد رايحين، الناس مقاريين وحايد راجعين، قاعد يمشيو في sens interdit، في sens inverse، وحنا هنا جايين، هنا هابطين تم مروحين للبوني، حسب الشوفة الطريقة مقفولة. ما نعرف كيف الحل دركا، الطوموبيلات كلهم حبسوا وقاراو. ها مشكلة دركا ما نقدروش نرجعوا. درك ما روحناش. الهربة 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 تسلك، الهربة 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 تسلك. مع سوق المنفعة الوطنية الصرون. داروا فينا نهار عندك دوك نقفل نلقاها دركا. المشكلة درك وش نلقاها حتى في البيداري مقفولة. واحد جاي بال moto با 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 جاي يزفر. وين la SENTV؟ هاي la SENTV والطريق l'autoroute يتخرج على عاشور، وانا درك راني في الطريق تاع البيطاري. هاي وين فوق الجميعة، هاي مازالت مبانش مليح. دركا كيفاه الحل؟ دركا الناس كل حبس، والاخرين راجعين راح يروحوا عبو سدرة يلقاو هذيك الحفرة تاع الماء هذيك، والله يحصل.